السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ انا ياسمين من قناة مطبخ دكتور ياسمين. لو اول مرة تشوفوني ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. هعمل معاكم النهاردة المولتن كيك. زي ما انتم شايفين كده هي عبارة عن كيكة لما نفتحها من النص بينزل منها صوص شوكولاتة. طعمها تحفة بصراحة. يعني انا كنت بروح كافيه معين كده مخصوص عشان اكلها، وقعدت فترة مش بتنزل في الكافيه، فكنت متضايقة بصراحة لحد ما عملتها بقى في البيت. ومش بتاخد وقت خالص. يعني لو عندك شوكولاتة وزبدة هتعمليها على طول. شوفوا شكلها جميل ازاي، تفتح النفس اصلا. هبدأ بقى معاكم بالمقادير. معايا هنا 115 جرام زبدة، اللي هم حوالي نص كوباية. هاخدها اسيحها على النار، تسيحيها بقى في طاسة او على حمام مائي. بعد ما ساحت هحط عليها 160 جرام شوكولاتة خام مبشورة، اللي هم حوالي كوباية مليانة شوية عشان الشوكولاتة المبشورة بتاخد حجم. ونقلبهم كويس لحد ما الشوكولاتة تسيح. ولازم نوع الشوكولاتة معانا يبقى كويس ونوع الزبدة يبقى كويس عشان يبقى طعمها حلو. واسيبهم بقى على جنب. وبعدين اجيب بولة تانية احط فيها 3 بيضات، او لو حابينها طرية اكتر يعني ممكن تخلوها بيضتين كاملين و2 صفار بيضة كمان. وبعدين هحط عليها 50 جرام سكر بودرة، اللي هم حوالي ربع كوباية او 3 معالق كبار. ولازم سكر بودرة عشان يدوب معانا كويس. ورشة فانيليا صغيرة. وبعدين هقلب كويس جدا لحد ما السكر يدوب، لازم يدوب تماما. ممكن تضربوها في الخلاط لو انتم مستعجلين يعني. وبعدين هجيب 35 جرام دقيق، اللي هم حوالي ربع كوباية او معلقتين كبار، واحط عليهم رشة ملح صغيرة. واقلبهم كويس جدا عشان الملح يتوزع فيهم كويس. وبعدين هنزل بيهم على البيض واقلب كويس جدا بقى لحد ما كل الكلاكيع اللي فيه تروح. وبعدين هجيب الشوكولاتة والزبدة احطهم على خليط البيض، بس نتأكد الاول ان خليط الزبدة مش سخن قوي عشان البيض ما يتقليش. وبعدين اقلب بسرعة جدا عشان برضو البيض ما يتقليش. نقلب كويس جدا بقى كده. بقى الكيكة جهزت معانا. وبجهز معايا القوالب. بصوا بصراحة احسن قوالب للمولتن كيك هو القوالب الفول اللي بتتباع عند محلات الاكياس والفوم. ودول مش غاليين، يعني ال3 قوالب بجنيه تقريبا. وانا كمان بعمل فيهم الكب كيك. ولو واحدة اول مرة تعمل المولتن كيك تجرب في القوالب دي عشان الكيك ينفع يتقلب منها بسهولة. وهوريكم ازاي يتقلب في الاخر. وتجيبي بقى حتة زبدة كده محترمة، وبايدك تبطني القالب مش بفرشة، لازم بايدك عشان تحطي كمية زبدة حلوة. ولازم زبدة مش زيت عشان تبقى طبقة تخينة شوية، بس مش كتير قوي عشان المقدار ما يبصش معايا، يعني بشيل الزيادات كده. وده معايا دقيق على كاكاو هعفر بيه القالب، لان لو عفرت بدقيق بس هيبقى اللون فاتح، ولو كاكاو بس هيبقى اللون غامق. واغلف كده كل الجوانب. واهم حاجة من تحت، يعني توصي شوية كده بالدقيق والزبدة من تحت اكتر من الجوانب عشان ما تلزقش. هعمل معاكم القالبين كده. وبعدين هحطهم في صينية عشان القوالب الفويل ما تتلسعش من تحت، واصب فيها الكيك. ولو مش متاح قوالب فويل وهتعملي في قالب عادي، يفضل تمليه شوية للآخر ما يبقاش ناقص كتير عشان تتقلب بسهولة. لكن لو قوالب فويل زي دي براحتك، عشان كده كده هنقصها ونقلب منها. هتشوفوا دلوقتي انا بقلب ازاي. وبعدين هدخلها فرن محمي على حرارة 180 زي اي كيكة عادية. والمدة حسب حجم القالب، يعني القوالب دي اخدت معايا حوالي 12 دقيقة. وتبقي قاعدة جنبها وانتي بتسويها وتفتحي عليها عادي، يعني تشوفيها لحد ما توصل للمرحلة دي. بتبقى الاطراف كده استوت وبقت كيكة، ومن النص بتتهز كده عشان الصوص ينزل. لكن لو سبتيها تستوي كلها وتبقى كيكة مش هينزل منها صوص.
وحسب كمية الصوص اللي حباها. يعني لو عاوزاها طبقة الكيكة تبقى اكتر ممكن تسيبيها كمان دقيقة في الفرن عشان تمسك اكتر، ولو بتحبي الصوص اكتر خرجيها اول ما تمسك كده زي ما انا عملت. ويبقى كده خلصنا اول مرحلة. تاني مرحلة بقى نسيبها تبرد شوية قبل ما نقلبها، تبرد لحد ما تعرفي تمسكي القالب بايدك يعني، وعشان الجو حر اخدت حوالي نص ساعة. ولو انتي مستعجلة حطيها في التلاجة دقيقتين او حاجة، وبعدين جبت القالب قصيتي الزيادات بتاعته وخليت بالسكينة كده حوالين الكيكة قلبتها ازاي؟ جبت الطبق قلبته على القالب وبعدين قلبتهم هما الاتنين عشان ما تقعش، بس ما جيتش في الفيديو عشان اعرف اتحكم فيها كويس واقلبها حلو. وفعلا يا جماعة القوالب الفويل دي احسن حاجة، هتخليكي تعرفي تقلبيها بسهولة، حتى طرية كده تعرفي تضغطي عليها من ظهرها عشان الكيكة تنزل، وبعدين تفتحيها كده. انا رشيت عليها سكر بودرة عشان الصوص يظهر اكتر، وفتحتها بقى ما شاء الله الصوص نزل على طول. وهي طبعا بتتاكل سخنة، وتزينيها بقى زي ما انتي حابة. يعني المفروض في الكافيهات بتتقدم مع ايس كريم فانيليا، بيبقى ميكس كده ما بين ساقع وسخن. انا جربت قبل كده اعملها بسمنه مكان زبده لان ما كانش عندي زبده، بس طلعت ناشفه قوي من بره زي البسكوت كده. هو نزل منها صوص وكل حاجه بس الطبقه الخارجيه كانت ناشفه، فالافضل زبده طبعا. يعني قومي دلوقتي حالا لو عندك زبده وشوكولاته جربيها ان شاء الله تنجح معاكي. شوفوا شكلها جميل ازاي. ممكن بقى تزينيها بصوص كراميل او زي ما تحبي. لو عجبكم الفيديو ياريت تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم.